السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم خفيف ظريف. غادي نحضروا هذا العصير صحي ومنعش، راه كيجي لذيذ بزاف وعاد الفوائد ديالو كثيرة. بواحد المكون اللي غادي يجيكم مختلف، غادي نديرو هنايا السبانخ اولا les épinards. راكم عارفين الفوائد ديال السبانخ راه كبيرة بزاف، خصوصا الناس اللي كيعانيو من فقر الدم. وغادي نديرو هنايا 3 الحبات ديال الكيوي. بالنسبة les épinards درت ربطه وحده ودرت 3 الحبات ديال الكيوي، ودرت كذلك التمر. هنا حليت بالتمر باش يجي العصير صحي 100%. وغادي ندير العصير ديال الليمون، ممكن ديرو غير بالماء، يعني انا بعض المرات كنديرو غير بالماء كيجي مزيان. غير من الاحسن هكا الا بغيتو المذاق ديال الليمون راه كيجي احسن. صافي، من بعد ما خلطت العصير شفتوا معايا القوام ديالو كيف كيجي. بغيتو تصفيوه، يعني بغيتو تحيدوا داك التخت اللي كيبقى فيه اولا سميتو، بغيتو تخليوه غير هكا من الاحسن كيجي هكا احسن. كيجي البنات خطير خطير هذا العصير في المذاق ديالو وفي المنفعة ديالو، يعني واحد العصير اللي مقوي بزاف. راكم عارفين الفوائد ديال السبانخ وعاد الكيوي اللي غني بزاف بال vitamine C، وحتى الليمون كذلك، وعاد حلينا بالتمر. يعني عصير صحي 100% خصوصا في هذا الشهر المبارك. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تجربوا الوصفة وتنال الاعجاب ديالكم. دائما ما تنساونيش في les likes وفي les commentaires الزوينة ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. بسلام عليكم.